السلام عليكم خوتي. Bon والله الا vraiment شفت واحد ال commentaire، وحده مغربية commentات لي على كنت دايرة في la chaîne YouTube فصاله تاع الكافطون. المهم قالت لي القفطان وهذيك وهذيك، وما ديتهاش فيا خاطرش toujours حنا دائما عندنا ديك الحكة معاهم. بصح هاد ال commentaire خلاني درت تاني واحد الفيديو تاني تاع السروال المدور، je pense لا سروال شلقه، والله ما عقلت فيديو. تقريت هاد ال commentaire، وحده منا كافيه تاع الغرب كيما نتوما وليتو تعرفوا تفصلوا سروال مدور، ريحوا وراكم كراكو السروال ومدور وسروال الشلقه عنده ناسو تاع العاصمة الحضرة الحضر ولا مش يقولوا، وانتوما راه خاطيكم بالبزاف. والله مازال كاين des gens comme ça، زعما هكا كافيه سمله تاع الغرب كافيه، وانتم ما فهمتش انا الجزائر تاعكم ولا لا حول ولا قوة الا بالله. والله لا فوتوا فوتوا هاد الصوالح شوية.